الشغف هو اللي يخليك تسوي أشياء ما تتوقعها. أنا ما كنت أتوقع أنه أبى أوصل للتكلفة هذه، إني بشتري المعدة هذه والطيارة بالمبالغ هذه. هل لهالدرجة الشغف يوصلنا أماكن ما نتوقعها؟ بديت عادي، فما كنت أتوقع إني أبى أخذ أشياء غير عادية. فقصتنا اليوم مع شخص عنده شغف بالطيران بشكل معين. تعالوا معنا الآن نسمع بقية القصة. يلا بسم الله. اليوم عندنا قصة عجيبة يا أخوان، قصة شخص عنده شغف بالطيران بشكل جنوني. خلينا نسمع قصة مع بعض. يا مرحبا ومسهلا كابتن عثمان، كيف حالك؟ طيب الله يحييك. كابتن عثمان العثمان، مدرب وطيار شراعي معتمد من نادي الطيران السعودي. هذا المكان الآن اللي فيه طائراتنا واللي نطير منه يوميا، متواجدين فيه بقاء الطيارات، صيانة الطائرات، ما شاء الله. اجتماعنا والتدريب كله بالمكان هذا. اليوم متحمسين نسمع قصتك. بإذن الله أسمعكم إياها الآن. البداية كانت قبل تقريبا 18 سنة. حلو. كنت أجي أشوف الشباب هنا، وكان قلة يعني قليلة من زملائنا القدامى، فأشوف طيران بس ما أنا عارف وش اللي صاير. طيارة طالع وطيارة نازلة، وكانت على نطاق ضيق يعني ما هو بالكثرة هذه. يعني تعدها عدد يعني من 5 7 بالكثير. فشوي شوي دخلنا معهم. بدايته طيران هذا وش وضعه؟ قالوا أبدا هواية معدات جبناه من برا وإنه مسموحة يعني. فوش الطريقة؟ قالوا الطريقة أنه تدرب على الطيارة هذه أول شيء، تحصل على عضوية ورخصة على أساس أنه تقدر تطير به. بسم الله بدينا. تكلفتها كانت تكلفة عالية، تعتبر عالية يعني في طيارة زي هذه توصل 120. ال 120 الواحد تو بادي، وحتى حياته يعني قبل 18 سنة انه فيها اشياء اساسية صح اهم من الطيارة، لكن بعد التجربة لا، وقف الاشياء زي هذه. فكان ذاك الوقت والكلام هذا صحيح انه على بدايتي عمار وطالع اسمي بالبنك. فيا ولد وش الطريقة؟ قالوا لي والله تعال تدرب. بعد ما تدرب تقدر تحدد هل النوع هذا تطير عليه أو البرموتر على الظهر أو النوع الثاني دلتا. فكانت هوايتي اللي على الظهر، وهذه يعني كانت تنتين هي أكثر شيء أنا أفضل أو شفت نفسي فيه. بسم الله. وين تدرب؟ قالوا هنا تدريب. وش المطلوب؟ المطلوب فحص وبصمات، خلو الصحيفة الجنائية. هذه أمرها سهل. معك فلوس؟ يبقى فلوس. بدينا بالتدريب. كل ما لها بزيادة. الآن جينا المرحلة الثانية، مرحلة شراء الطائرة. هذه توصل ل 120، والنوع الثاني اللي حق الظهر توصل تقريبا 45,000. 45,000 يعني أقلهن يعتبر مبلغ. صحيح. فبما أنه مقدم وخلاص يعني هاوي بعد ما شفت من السماء ما عاد أبي الأرض. اللي كنت أدور عليه من هواية ومغامرة حصلته. حلو. فاستعنا بالله، وقفنا مشروع العمارة. حلو. كانت ذاك الأيام على عظم، ما بعد بديت أليس عشان الشغف نعم على أساس أنه أجرب. هذا هو الحياة، تجارب. ساكن بيت ملك، يبقى بيت جديد، خليه ينتظر شوي، ما عليه لو انتظر زيادة كم شهر. حقي. استعنت بالله واشتريت اللي هي حقة الظهر، طلعت تقريبا 45,000. على 5 سنوات وأنا أستخدمه. بعد ما دخلت على 10 سنوات صارت ما عاد هي اللي بالبال. هذه على أساس أنه أطلع أنا وعيالي أنا وزملائي. استعنا بالله وأخذنا لنا واحدة، طلعت عليه حدود 100. صح المبلغ شوي جامد، لكن تستاهل. شيء اللي أنا والحياتي أنا وأمنية أنا وتحققت. فأنا أول شيء أرغب أن الناس تعلم الهواية هذه. يا سلام. الهواية هذه اللي ما جربها أنا أعتبر أنه ما عاش حياته. واو. أبدا. ما عاش الحياة. اطلع فوق تكتشف أنك تحت
عالم وفوق عالم ثاني. يا سلام. الحياة أنا هنا حياتي كلها بالرياض، اكتشفت أشياء بعد ما طرت والله ما كنت أعرف المنطقة هذه بالجمال هذا. مجرد ارتفاعك عن الأرض هذا عالم ثاني. يا سلام. بعد اللي هو الطيران والتشبع بالطيران، صار يجينا ناس يرغبون الطيران أو تجربة الطيران، مثل ما تقول جولات سياحية. يا سلام. ففيها مردود مادي، أقلها يغطي بعض تكاليف هذا هو الطيارة ما بين قطع غيار وصيانة، لأنها هي صيانة الطيارة تعتمد على الساعات، فعدد ساعات في عدد قطع لازم تستبدل، فهذه مكلفة تعتبر. فصرنا نشتغل بالطيران مقابل مادي. يا سلام. والمقابل هذا يعتبر رمزي مقارنة بالدول الأخرى والمجاورة. فعمري أنا أعتبر أن عمري الآن اللي عشته بعد 30 تجربة الطيران صار إدمان ورغبة، واشبعت الرغبة، لكن الرغبة متواصلة ما توقف أبدا. لقيت نفسك يا كابتن عثمان بعمر 32. أنا 32 وطالع هذا حصلت عمري إني نعم أنا الآن عايش صح، إنه عشت حياتي ومتعتي. يا سلام. الطيران يدخل مع الطقس. يا سلام. صرت الآن خبير طقس، صار عندنا خلفية بالطقس، عندنا خلفية بالأجواء، عندنا خلفية بالمواسم. يا سلام. دخلت بعالم ثاني. أول شيء إذا أنت ما أنت متمكن حتى وين حصلت على الرخصة ما تفيدك بشيء. طبعا ما تأخذ الرخصة بسهولة، لكن أنا أقول إنه الاعتماد الكلي إنك أنت علمت وعرفت وأتقنت ثم حصلت على الرخصة. الرخصة فيها إنه لابد أن يكون صحيا سليم. يا سلام. لا يكون عندك مرض قلب أو الأذن أو مشاكل سكر أو الضغط أو النظر، فهذه أشياء أساسية. لكن يبقى الطيران هو عالم اللي ما جربه لازم يجربه. لازم يجربه. الله يسعدك. وإذا جربه يبي يكتشف إنه عاش حياة جديدة. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. واستمتعنا والله صراحة بقصتك الجميلة. الله يعطيك العافية. واللي بيجرب الطيران مع كابتن عثمان كل شيء موجود في الوصف، لا تفوتكم التجربة. الله يحييك. جدا خرافية. راح يستمتع بإذن الله. شكرا. حياك الله. التجارب حكايات وقصة بلايد تحكيها.